كما تسمعون يا إخواني أخواتي، فهذا الطائر يصدر صوت خشن، يعني يطقطق ويفتح فمه عندما يريد التنفس، وهذا يعني أن جهازه التنفسي مريض. استمعوا لهذا الصوت جيدا. السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم بيرت شانل. موضوع اليوم إن شاء الله سنعالج المشاكل التي تصيب الطيور في جهازهم التنفسي وتؤثر عليهم من الناحية الصحية. إذن سنتعرف عن أسباب وأعراض هذه المشاكل ونقدم الحلول بكل بساطة. لكن قبل الشرح المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. فرجة ممتعة. إذن كما جاء في العنوان إخواني أخواتي الكرام، فالموضوع هو عبارة عن علاج لمشاكل الجهاز التنفسي التي تصيب الطيور. أولا كتوضيح، فالأمراض التي تصيب الطيور على مستوى الجهاز التنفسي فأعراضها تشبه مرض الفاشل الرئوي بنسبة كبيرة. لهذا فالفاشل الرئوي فهو غير موجود في هذا الطائر، لأنني وضعت له مسبقا دواء الإيفوميك الذي يحتوي على مادة الإيفيرماكتين القاتلة للطفيليات والحشرات الصغيرة مثل الفاش، سواء داخل أو خارج الجسم. قطرة واحدة في رقبة الطائر تدوم لمدة 6 أشهر، يعني هذه القطرة تخلصك نهائيا من حشرة الفاش بجميع أنواعها. وهذا الدواء يباع عند البيطري، فهو يستعمل للمواشي والدواجن، لكنه فعال للطيور، وهو يوجد في العديد من الأسماء والأنواع، لكن مفعولها واحد لأنها تحتوي على مادة الإيفيرماكتين. كما لاحظتم وسمعتم في بداية الفيديو أن ذلك الطائر كان يصدر صوت غير طبيعي لأنه يتنفس من فمه بسبب التهابات في القصبات الهوائية التي يسببها التلوث أو غبار أو دخان. وغالبا السبب وراء مرض هذا الطائر هو دخان الفحم يوم العيد. أيضا من بين العلامات التي تظهر على الطائر وتبين على أنه مريض هو اهتزاز الذيل عندما يريد التنفس، ومحاولته لإرجاع شيء ما من فمه، ويصبح قليل الحركة وجالس في مكان واحد لمدة طويلة. كما أن بنيته الجسمانية تضعف إذ لم يتم معالجته في وقت مبكر. وإذا أردت يا أخي اكتشاف هذا المرض بسرعة، يجب عليك مراقبة الطيور ليلا، يعني عندما تكون نائمة اقترب منها، فإذا كان أحد الطيور مريض ستسمع شاخره بصوت مرتفع، وحتى طريقة نومه تختلف عن باقي الطيور، بحيث لا يضع رأسه وسط جناحيه لأنه لا يستطيع التنفس. وبعد ظهور بعض من هذه الأعراض على الطائر، قمت بوضعه في قفص لوحده في مكان دافئ لتوفير حرارة مناسبة حتى يتمكن جسم الطائر من الاستجابة إلى الدواء وتقوى مناعته، لأن البرد يؤدي إلى انتشار المرض في جسم الطائر بسرعة. يعني عندما يصبح جسم الطائر بارد فهو يحتاج لطاقة كبيرة من أجل تدفئة نفسه، وهذا ما يجعل المرض يفعل فيه ما يشاء وينتشر بسرعة. أما بخصوص الدواء الذي سنقدم في العلاج، هو أورني سبيشيال، فهو يستعمل في علاج الالتهابات التنفسية وتورم الجفون والحكة حول الرأس. وفي حقيقة الأمر فإن هذا الدواء يقدم لحمام السباق، فبعد تدريب الحمام يقدم له هذا الدواء لكي لا يعاني من مشاكل تنفسية خلال السباق، أو عندما يبقى يوم واحد للسباق يتم تقديم هذا الدواء للحمام. وهو من شركة بلجيكا ديوير، فهو يوجد في عبوة تحتوي على 80 غرام، وأيضا يوجد في كيس صغير يحتوي على 5 غرامات. وطريقة الاستعمال الموصى بها من طرف الشركة هي كل 5 غرامات توضع في لترين من الماء. إلى حد الآن كل شيء مفهوم وواضح، لكن إذا كان لدينا طائر واحد مريض فلا يمكن أن نستعمل 5 غرامات كاملة
لأننا سنرمي الباقي ولا يمكننا الاحتفاظ به. ولهذا سنأخذ نصف غرام ونضعه في مشربية 250 مليلتر. طبعا فالطائر لا يمكنه شرب هذه الكمية بالكامل، لهذا سنأخذ مشربية 50 مليلتر ونقدمها للطائر المريض، والباقي نقدمه للطيور كوقاية وليس علاج. بالنسبة لمدة العلاج هي 5 أيام متتالية مع تغيير الماء كل يوم. للإشارة فالماء يجب أن يكون معدني، يعني ماء البئر أو الماء الذي يباع، لأن ماء الصنبور يحتوي على مواد تؤثر على فاعلية الدواء. وكما تلاحظون فالطائر أصبح في حالة جيدة بعد تقديم الدواء لمدة 3 أيام فقط. استمعوا إليه جيدا، الصوت الخشن اختفى تماما، وحتى أنه عندما يريد التنفس لا يفتح فمه. لكن سأواصل تقديم الدواء حتى تكتمل 5 أيام لكي يتم معالجته بشكل جيد. بعد استكمال مدة العلاج يجب استرجاع البكتيريا النافعة للطائر، لأن الدواء يقضي على البكتيريا النافعة والضارة في نفس الوقت. ومن أشهر المنتجات التي تحتوي على البكتيريا النافعة هو فيتامينور كما تشاهدون في الصورة. وهناك طريقة طبيعية لاسترجاع البكتيريا النافعة، وهو وضع الحمص في الماء مع الليل وتركه حتى ينقع جيدا، وفي الصباح نقدم الماء للطائر. نعيد هذه العملية ل3 أيام متتالية. أيضا هناك دواء آخر يشبه دواء أورني سبيشال وهو أورنيكير من شركة فيرسيلاغا. حتى هو يوجد على شكل كيس يحتوي على 4 غرامات، وطريقة التقديم ومدة العلاج هي نفسها التي استعملنا مع أورني سبيشال. بخصوص ثمن هذه المنتجات فهو لا يتعدى 20 درهم مغربية، يعني أقل من $2. إذن يا إخواني أخواتي، أنا شاركت معكم طريقة العلاج بالدليل، يعني هذا الدواء فعال في القضاء على مشاكل الجهاز التنفسي. وإذا أردتم التأكد من صحة كلامي حول هذا الدواء اسألوا أي مولوع لحمام السباق. حتى لا أنسى، فهناك وصفة طبيعية يمكن تقديمها للطيور كوقاية وليس علاج، وتتكون من العسل الحر والليمون أو الثوم. فهذه الوصفة تقدم مرة في 10 أيام لوقاية الجهاز التنفسي للطيور. متابعينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقة اليوم. أتمنى أن يعجبكم الفيديو. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.